आम लिबास पहनने की दुआ। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी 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 कसानी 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 हाज़ा الثوب هذا الثوب هذا الثوب هذا الثوب هذا الثوب ورزقنيه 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 من غير حول مني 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 ولا قوة ولا قوة ولا قوة ولا قوة ولا قوة الحمد لله الذي كساني هذا الثوب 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 ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة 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 ورزقنيه من غير حول مني ولا قوة